بكم الاخوة والاخوات المتتبعين ديالي، متتبعين قناة روحانية بنت السودان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، عواشركم مباركة مسعوده، دخل عليكم الصحة والسلامة في هذه الايام ديال العيد الكبير. ان شاء الله تدخل عليكم الصحة والسلامة كل ما كتمنوا. معكم دائما قناة روحانية بنت السودان. كنغيب عليكم ولكن دائما ملي كنراجع معكم بالجديد. اليوم جينا ولي من اولياء الله الصالحين، هو بواب البحرية، والي من اولياء الله الصالحين. الناس كانت كتهج ليه من كل مكان، معروف بالكرامات ديالو والبركات ديالو. كانوا تيقولوا عليه زمان عطاي عزاها خبزه بلا حزاره. ان شاء الله تكون علينا وعليكم هاد الزيارة بالخير والتيسير، وكل ما كانت في نيته شي نيه زينة الله يبلغو المقصود، واللي كل ما كانت في نيته شي نيه خايبة الله يهديه والله يهديه والله يهديه. هاد الولي هو ولي الله مولاي بوشعيب رداد. الناس كثيرة كتسمع به كاسم ولكن ما كتعرفش الكرامات ديالو، ما كتعرفش الكرامات ديالو، ما كتعرفش البركة ديالو، ما تعرفش يعني قيد حياتي. كان عالم من العلماء، كان زاهد، كان هو يعني من السلالة، يعني من عنده اسلاف ديالو، يعني من اولياء الله الصالحين، من الناس الصالحين ومن الناس الزهاد ومن الناس المتقين. يعني كل واحد عنده هاد الكرامات صراحة. ملي كيموت واخا هو كيسألنا الدعاء كتبقى عنده روحانيات ديالو وكتبقى عنده كل الكرامات ديالو. هذا بواب البحرية. إلا جيتي ليه الحاجة يعطي بعض، هذا هو غير سبب، أما العاطي الله واللي أي حاجة ما كتقدم ما كتأخر إلا بإذن الله. هذا هو الطربوز ديالو، هذا هو الطربوز ديال مولاي بوشعيب. كانوا الناس زمان كيجيبوا لي الولاد الصغار او العزاها ديالهم اللي كنكون فيهم الجعره، يعني كانت واحد النية صادقة، واحد النية صافية. كيجيو كيما قلت لكم على حاجة كيديو حوايج، وكانوا كيتقضوا الاغراض ديالهم، ماشي حقاش هو اللي كيعطي، لا، هادوك الناس الساكنين في دوك الناس الساكنين، هادوك الناس اللي من العالم الاخر اللي ساكنين في، يعني كانت عندهم تاثيرات ايجابية على الصبيان، على الولاد، على يعني كما كنقول لك بنادم الا كتمشي على الحاجة بالصونيه ما كلشي كيتقضى لك. واخا تشعل هي شمعة وتطلب الله بنيه صادقة ونيه صافية، ربي غادي يبلغك المقصود كما قلت لك. هذا هو الطربوز، غنوريكم من الداخل حقاش كنت هذاك هو التابوت ديالو. وكنطلبوا من الله الصالحين انه يعطينا ويعطيكم كل ما كتمناو. الله يفرجها على كل واحد، كل مديون، الله يفرجها على كل مسجون، الله يشافي كل مريض. نطلبوا الله في هاد العواشر، حنا مقبلين على عيد الاضحى، نطلبوا الله، نطلبوا الله، نتوما تنطلبوا الله، نتوما رجال الله، نتوما كنترجاو هاد الكرامات ديال هاد الاولياء الله الصالحين اللي هما ماتوا ولكن خلاو الكرامات ديالهم وخلاو الروحانيات ديالهم. حنا ملي كنجيو لهنايا حقاش بزاف الناس كيقولوا لك هذاك شرك بالله، هذاك يعني تدخلوا في واحد المعصية ديال الله. حنا ما تنامنوش بالاولياء الله الصالحين. حنايا غير يعني كنجيو وكنتفاجئوا وكناخذوا واحد راحة نفسية، واحد العلاجات، راه ما عرفتي شنو، ما عرفتش عند من كاينه. حنا هذا السيد مات ولا هذيك السيدة ماتت، ولكن راه ملي كتجي ليه بالصونيه قلت لكم كاينه روحانيات، كاين جن ساكن هنا، كاين جن اللي هو تيبقى في هاد الاماكن اللي هي كانت هذوك الجن كانوا تمام الخدام ديال هاد الولي اللي كان متعبد، كان ولي صالح، كان قيد حياته كيقرا القران، كان الناس اللي كيلتجؤوا ليه، الناس للعلم، كانوا بزاف ديال الحوايج. وهذاك الجن كان مسخر ليه، ملي كيموت كيبقى الجن. يعني حنا ما كنطلبوش هاد الولي، مات وشبع موت هو اللي كيصنع رحمه، ولكن راه كاين الكرامات ديالو. انا من بعد غادي نوريكم ملي غادي نخرج، نكون خارجه غادي نوريكم الخرجه ديال مولاي بوشعيب، ثم نوريكم يعني التاريخ، ومن بعد ملي غادي ننزل البحرية غادي نوريكم الزيارة ديال البحرية. هو هذا الداخل ديال مولاي بوشعيب. هذا هو مولاي بوشعيب من برا باش تشوفوه مزيان المتتبعين ديالي. الله يرحمكم، الله يرحمكم، الله يلحقنا بكم مسلمين يا اله الا محمد رسول الله. امين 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 امين. هذا البهو ديال مولاي بوشعيب. الله يجعل سيدنا يجعل الله يكون لنا بالخير والتيسير ان شاء الله، يكون احسن عنق احسن ناصر. حنا كنطلبوا هذا ان شاء الله يكون عندنا بالخير، يكون عندنا الصلاة والإيمان إن شاء الله تعالى، والتقوى الله. التقوى هي أهم شيء. هذا هو البهو ديال مولاي بوشعيب. طلبوا الله. شرب الماء. وجهي. سير. أنا ما نجاوبكش، أنا نقدر. داعي نتفاهموا واش غندير. ياك؟ اي والله ما شي شوية. المهم المتتبعين ديالي، دابا غتكون الضريح ديال مولاي بوشعيب من الداخل. من بعد ما غادي ننزل الزيارة ديال البحرية، غادي نشاركوا معنا الاجواء ديال الزيارة ديال العيشة البحرية.